السلام عليكم تو الموند بوبليك الجيريان، الناس اللي تبغي الفوتبول والناس اللي تتبع الفوتبول الجيريان. بون خوتي، هاد لا فيديو درتها جوست باش نهضر على واحد الحاجه اللي راهي تاكل في قلبي من دا شحال. جيت نهضر عليها على واحد الانسان. بريميرمون هاد الانسان ريسبكتيه بزاف، نقادره بزاف، وهو كما يقول لك فراه فلاش تاع الاب تاعي. اما انسان كبير، انسان نقدروه، اللي هو مسيو علي بن شيخ. مسيو علي بن شيخ، اخي علي بن شيخ كما تعرفوا لاعب كرة قدم. لعب مع فريق مولودية الجزائر، خلى لاطراس تاعه في المولودية الجزائر. الناس الكبار، لا جينيراسيون تاعه قاع يحكوا عليه. سيتي ان جوار، سيتي ان بون جوار، كان يلعب مليح. معنا ما نهضروا فيه. انا بالشيخ انا صغير، انا بالشيخ عرفته اوطون كو كونسلتون في لا قناه الهداف تيفي. صوف با دير عرفته في الهداف، لا كنت ما عارفه من قبل، مي نهار اللي بديت نديكوفري فيه وكاع بديت نديكوفري فيه في الهداف تيفي. انا جاي انسان كما يقول لك كوريو، جاي نبغي ندير لي ريشيرش بزاف، نبغي نحوس. الحمد لله نبغي الفوتبول، نموت على الفوتبول. جاي شغل ندير لي ريشيرش بزاف، حاجه تكون في قلبي تاكل فيها شيرشي فيها. انا الحاجه اللي شفتها عند بالشيخ اوطون كو كونسلتون، جماعه راني نهضر على بالشيخ اوطون كو كونسلتون في قناه الهداف تيفي، هذه ما تسواش. ماذا بيا يكون جي تو لو ريسبي بور علي بن شيخ، ماذا بيا جو لو ريسبكت بزاف كاع. ماذا بيا وماذا بيا يجي نهار وين جو ديباتري افيك لو، يكون كاين ديبا بيناتنا. في الهداف شتا يهضر بواحد لا فاصون ما نكذبش عليكم، ما عجبتنيش. علاه ما عجبتنيش؟ لا فاصون اللي يهضر بها تاع الفوتبول من وقتنا حنا حبس، من وقتهم هما حبس. يا هما يا ما كاش، سي هما الفوتبول الجيريان، هما كل شيء، هما اللي داروا كل شيء، هما اللي كتبوا ليستوار تاع الفوتبول الجيريان، وهما اللي داروا كل شيء. ما عليه كل واحد يفتخر بلا بيريود تاعه، كل واحد ويفتخر بلا بيريود تاعه. هادشي صافي بليزير، كما يقول لك نفتخر بلا بيريود تاعي، مي ماشي ان بوين وين نقول انا هو المايور. هادي عيب، ماشي ان بوين نوصل نقول انا ولا ما كاش عندي حبست. بالشيخ وصل قالها، قال لك انايا افريقيا كنت دايرها في جيبي، انايا افريقيا درت فيها التير، انايا افريقيا درت فيها اللي ما يندرش. هاد لو بوين خلاني ندير دي ريشيرش، والحمد لله رانا في وقت كما يقول لك زمن السرعه، الحاجه اللي تحوس عليها تلقاها، دير دي ريشيرش، كاين دي بروف، كاين كلشي. بالشيخ لعب في لامسيه، ولا بيريود اللي كان فيها هو في لامسيه سيتي لا بيريود وين لامسيه دارت قرحه، هذه ما ننسوهاش. لا بيريود تاع لي زاني 70 لامسيه كانت ليكيب كما يقول لك عباطر. شكون يغلب لامسيه في 5 جويي ولا لي روتور؟ لامسيه كانت تلعب بلي زيكيب، لعب لا سول ايكيب اللي كانت تنجم تقبل لامسيه في ذاك الوقت سيتي بيان سي ار بي ولا جي اس كا. ليسونسيال لامسيه عامت على الفوتبول في ذاك الوقت. سيتي لا بيريود اللي كان فيها ليكيب تاع بطروني، محيوز، بوسري، بن شيخ، ليست كبيره بزاف. سيتي لا بيريود تاع باشطال، سيتي لا بيريود تاع لي ميور جوار اللي لعبوا في لامسيه، هذيك هي. داو لي تيتر هنا في الجزائر، كو سوا الشامبيونا ولا كوب دالجيري ولا، مي لو تيتر الكبير اللي داوه سيتي لا ليغ دي شامبيون 1976. بون داو لا ليغ دي شامبيون، داوها كونتر، لعبوا كونتر اهلي بنغازي، لعبوا كونتر الاهلي المصري، لعبوا كونتر انوغو رونجرز تاع نيجيريا، ولا فينال كونتر افيا كوناكري. داو لو تيتر، سي فري داو لو تيتر، مي ماشي بالشيخ اللي جاب التيتر لامسيه. انا شفت وصلت من كترية اللي جيتي انتريسي بهدرته، وصلت خدمت لي، وصلت شفت لي ماتش سي محمد، دبرت لي ماتش وجي فيزيوني لي ماتش وشفت سيتي ان جوار بارمي لي جوار اللي كتبوا ليستوار تاع لامسيه. اخي بطروني سيتي ان تري غران جوار. بوسري ماركا دي بوت في ديك لا ليغ دي شامبيون، اونغل فيرمي كان يماركي. منشوش محيوز، منسوش كانوا كاينين عرام تاع لي جوار اللي داروا لا ديفيرونس في هذيك لا ليغ دي شامبيون. هو ايديتي بارمي او، ايديتي بارمي او، كان في وسطهم، كان مليح، كان يلعب، كان يدير لا ديفيرونس. ماشي ان بوين يقول لافريك درتها في جيبي، لا ما درتش لافريك في جيبك. دوك انا نقول لك علاه ما درتش لافريك في جيبك، وجيسبر كو يكون عندي الحق.
انا غادي نقول لك علاه ما درتش لافريك في جيبك نتايا، ما درتهاش. انت ديت لا ليغ دي شامبيون 76، داروا البالون دور افريكان في ذاك الوقت، انت كلاسيت التروازيام كلاسا. ميور جوار اللي كلاسا في لافريك تما سيتي بيان روجي ميلا. ما تقوليش بشي ختا خير من روجي ميلا. انا شفت لي فيديو تاع روجي ميلا. روجي ميلا لا قال درت لافريك في جيبي دارها. انا شفت روجي ميلا كان من يقلع من الصونت يدي 3 4 5 ويروح يمركي. لا فيتيس فينومينال. كوندويت دو بال ما نحكي لكش عليها. اون بلاسمون ما نحكي لكش عليه، كان يمركي بالراس بلا دروات بلا غوش. روجي ميلا دار لافريك في جيبه، ولا بروف إلا بروفي خرج من افريك راح لوروب. إلا بروفي ما نحكولكش على لي كوب دو موند اللي دارهم، وصل كار دو فينال تاع كوب دو موند مع بلاده، جاب لبلاده كوب دافريك. دار روجي ميلا دار. ما تقوليش روجي ميلا لا دار باسكو كان ما كاش روجي ميلا لا انت خرجت من حي شعبي. روجي ميلا خرج من افقر حي في لافريك، خرج من دوالا ما عندهم والو، خرج من دوالا ودار، خرج من لافيل دو دوالا ودار. سمعتني؟ هذه حاجه الاولى. حاجه الثانيه بالون دور 1977 انت ما كنتش علاه باسكو كان كاين مونور دو جو كيما انت بشيخ مسيو بشيخ اللي وصل الى كتب اسمه من بحروف من ذهب، واللي هو اللاعب التونسي دياب، طارق دياب السي حفيظ. سي بشيخ طارق دياب وصل الى كاليفي سون بيي لا كوب دو موند 1978. لعب عليك الي روتور تا ما درت والو. لعبوا في تونس ولعبوا في الجزائر، انت اللي حقك تما تبروفي باللي تي ان غرون جوار، تا ما بروفيتش تما. صافي هو شادر وصل بلاده للكوب دو موند، وهذه غادي نجبد لك عليها. شادر مقدريت اللي وصل بلاده للكوب دو موند وزاد الباركور اللي داره مع ليسبيرونس دو تونس ودار شادر عطاوه بالون دور باسكو يميريتيها. علاه يميريتيها؟ خاطش ديرنييرمون كنتو تهضروا في الاستوديو قلتوا باللي صلاح قالها كويسي يميريتي البالون دور على محرز. من وصل شيخي قال له علاه يميريتيها؟ قال له باسكو خليفه بلاده للكوب دو موند. ايبان يا سي بشيخ ويا سي كويسي طارق دياب يستاهل بالون دور باسكو خليفه بلاده لا كوب دو موند. صحيح عرفتوا علاه يستاهل؟ من هضروا على الناس كاع كيف ماشي محرز ماشي مليح وانت مليح، لا انت ما كان درت والو مع بلادك. طارق دياب في 77 دار وصل بلاده الكوب دو موند عطاوه بالون دور. 78 وصلت قلت لهم عبد الرزاق تاع الغانا هذيك تاعي تاع عبد الرزاق انت شديت في 78. وريني التيتر اللي ديته انت في 78. انا وريني التيتر اللي ديته انت في 78. انت ديت لي تيتر ناسيونال، ديت شامبيونا هنايا جو بونس ديت شامبيونا. سي محمد تاع عبد الرزاق تاع الغانا جاب كوب دافريك لبلاده، كوب دافريك عباك بها جاب كوب دافريك لبلاده. حتى في 76 نسيت باش نفكرك روجي ميلا دا لا كوب دلا كاف كاس الاتحاد الافريقي مع طونيريا واندي ولا مع دوالا والله ما على بالي. ليسونسيال مع اون ايكيب كاميروناس دا تيتر وهذه انت على بالك بها. يا اخي راني نقول لك يا اخي استعرف باللي البالون دور افريكا في ذاك الوقت كانوا ناس خير منك. عبد الرزاق دا كوب دافريك تاع الغانا اعطاوها له في 78. في 77 طارق دياب كاليفا بلاده لا كوب دو موند اعطاوها له. في 76 عطاوها روجي ميلا خاطر كان داير لافريك في جيبه. وإلا ما داهاش روجي ميلا على بالك شكون كان يستحق يديها؟ كان يستحق يديها فراس تاع المغرب باسكو دا لا كوب دافريك مع بلاده في 76 في المغرب وكمل بيوتور تاع ليكيب ناسيونال دو ماروك. يا سي محمد انت ما درت والو مع بلادك، طايو ما درت والو، ما بروفيتش مع ليكيب ناسيونال وانت تكونترودي. انت دي فوا تقول باللي على جال البلاد لازم نشمخوا المايو ولازم نطيحوا ولازم نوضوا ولازم نديروا وما نلعبوش بالدراهم على هاد لي جوار اللي راهم يلعبوا دروك. وانت وصلت قلتها لو كانوا يعطونا الدراهم في لا كوب دافريك تاع 80 وال 82 وال 86 وال 88 لو كان رانا استضحرته ملي راك تساوم في بلادك راك باغي تلعب بالدراهم. انا غادي نقول لك حاجه يا سي بشيخ، لا روغونس ماشي مليحه. سمعتني؟ في لافريك كانوا كاينين دي جوار خير منك وعديتهم لك انا. يمكن كاع اللي داو بالون دور في ذاك الوقت كانوا خير منك علي بشيخ، كانوا خير منك حتى في نمسيه وكانوا خير منك. والكلمه التاليه اللي بغيت نقولها ما نقولش اسمه. واحد لونترينور وصل قال لهم في الهداف قال لهم 5 جويي كان يتعمر على جال بشيخ. عيب عليك تقولها
باسكو 5 جويي مين كان يتعمر ما كاش كاين غير بالشيخ في لمسيه، صافي دير نتا قلت غير بالشيخ، لي جوار الاخرين والو، صافي دير بطروني والو، صافي دير محيوز والو، صافي دير بوسري والو، صافي دير هاد لي جوار هادو والو، كاين غير بالشيخ. جماعه السلام عليكم، وهذه غير جوست بغيت نبين واحد الحاجه للشيخ، ومازال نتمنى لقدام نزيد نقول لكم صوالح واحد اخرين. تهلاو في رواحكم، بيزو.